ياك الرئيس الهارب راه، وقول له اقرا حسابك، اقرا الولد اللي عندك، اقرا الولد اللي عندك راه يطلع ذليل، راه اقرا حسابك ذليل والله. والله قسما كان ملايك اللي عندك في الدار. والله ملايك هذاك عليه. والله ملايك قاعدة في الدار. حرام عليه والله، حرام عليه اللي عمله في الشعب، والله حرام عليه. واصل واصل. والله يقسم بالله راه وراه ولده على الاقل يطلع يقول عندي راه بابا، راه ابويا فلان، راه ابويا فلان. ربي يصبرنا وكاو. اسمعني يا بن علي، برجولية ايش normal، نرجع شد الرئاسة يا ناس ما كان باس. وبعد كي تجي تعمل له بقى؟ بعد تحاسبوا. بعد تحاسبوا كي تشد الكرسي تحاسب. قدمك في حاجة انت؟ قدمك في حاجة هو؟ نزلوا لي 2000. قدمني في 2000 فرنك. اي خويا والله اسمع تعال عادي. والله راك هلكت السواحليه، والله راك هلكت السواحليه. عليه عليه السواحليه ناس طيبين. عندي دبلوم خويا، دبلوم وقاعد نخدم عند عمك سالم، ها diplôme informatique عامل tourisme نخدم مع عمك سالم. هذه الدنيا بالله. يلا لا يربحك يا بن علي، يلا لا يربحك يا بن علي.